السلام عليكم لي زامي، كنتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. هذا الفيديو موجه للناس اللي دوزوا باك ليبر، اللي دوزوا باك حر ودوزوا الفرنسيه. غادي نصحوا اليوم الامتحان ديال الفرنسيه. صافي اليوم ان شاء الله نصحوا الامتحان ديال الفرنسيه. اذا النص ما لقيتوش لان صيفطوا لي غير واحد صاحبي، ولكن التكست ها هو يعني كيبدا من الون lui dit Eugène وكيسالي حتى لهنا coupez moi la tête laissez moi seulement le cœur. ولا بوتيتر كيسالي حتى لهنا لان واحد السيد صيفط لي الورقه وما كاملاش. اذا بعد ما كتقرا النص يعني يعني المترشح اللي كيقرا النص مزيان وكيفهم يعني غيجي الامتحان انه سهل بزاف، وانهم يعني صراحه سهلوا الامتحان مزيان. الفروض ما تيتحطوش هكا، تيتحطوا اصعب بطبيعه الحال. اذا في السؤال الاول عليه نقطه، يعني طالبين لكم لوتور، لو تيتر، لو جونغ ليتيرير و لو سيكل. دونك لوتور هو بالزاك. بالزاك اونوري دو، انت كتب غير بالزاك صافي. لو تيتر بيان سور راه كاين في النص، يعني بير غوريو، لو بير غوريو، يعني تكتب لو بير غوريو. وكنسطروا العنوان بيان سور، الناس اللي كيديروا هادشي راه كيعرفوا. لو جونغ ليتيرير يعني معروف، يعني هادو سؤال كيتعطى غير غراتوي صافي. دونك رومون رياليست، رومون رياليست. لو سيكل يعني لوفر تنشرات في 1835، يعني باش ناخذوا لو سيكل يعني كناخذوا هاد جوج ارقام هادو وكنزلوا لهم واحد زائد واحد، يعني هو 19 سيكل. هذا هو لو سيكل 19. السؤال الثاني حتى هو سهل بزاف. Pour situer le passage, répondez à la question suivante en choisissant la bonne réponse. يعني غتختاروا صافي. Où peut-on situer le passage? Donc au début de l'œuvre, au milieu de l'œuvre ou là vers la fin. يعني انت عندك السيد كيحتضر، يعني الا كنتي تفرجتي غير في الفيلم، يعني السيد هذاك لو بير غوريو كيحتضر، يعني قرب يموت، يعني راه باينه لا فان دو ليستوار، يعني ان بوين غراتوي، يعني فابور هاد النقطه هادي vers la fin de l'œuvre, يعني تقريبا la fin. Bon, à qui renvoie le pronom personnel elle, d'accord? Elle. Donc je pense c'est ça. Si, donc c'est ça. Donc si elle ne vient pas, si elle ne vient pas, donc هاد لو elle لا من كتعود، يعني bien sûr elle a غتكتب نتا donc 3 le pronom personnel elle avec S لأن كيعود على جوج، renvoie aux deux filles du père غوريو. صافي دونك عندك هنايا ان بوين، 3 سياك، هذا 3. نمشيو لربعة. Relevez dans le texte une phrase qui montre que les deux filles étaient indifférentes à leur père. يعني هنا قال لك خرج لنا واحد الجمله اللي كتبين ان لي دو في. دونك شوف معايا بحال هاد هانت ال، يعني انت لك تيدكي، يعني غير هاد لي دو في راه كتبين لك انها راه بحال الجواب ديال هاد السؤال هذا. لي دو في ال، يعني لك تيدكي راه غير غتجبد غير هذا من هنا. لي دو في ال يعني راه هما étaient indifférentes à leur père. Très bien, donc ربعة. Relevez dans le texte une phrase qui montre que les deux filles étaient indifférentes à leur père. يعني قال لك استخرج من النص واحد الجمله اللي كتبين ان هادوك البنات بجوجات يعني كانوا ممسوقينش باهم، ما مسوقينش ليه. يعني لا فراز هما كاين تقدر تلقاها اكثر، ولكن هاد لا فراز هذه كتبين هادشي هذا. جو لي كوني بلا ما ديرها. دونك elles n'ont jamais su rien deviner de mes chagrins, de mes douleurs, de mes besoins. Elles ne devineront pas ma mort. Point virgule. Elles ne sont seulement pas voilà dans le secret de ma tendresse. يعني هنا هاد لا فراز هذه كتبين انهم
ما كانش مسوقين ليه. Très bien. 5 répondez par vrai ou faux dans ce passage. Donc هاد لا كيسيون حتى هي سهله بزاف، يعني الا كنتي ضربتي غير شي طليره بسيطه على الكتاب يعني غتفهم. Eugène est un enfant du père Goriot. Bien sûr que non. واخا كتبين لكم هنايا vous êtes mon enfant، يعني vous êtes mon fils. واخا قال ليه vous êtes mon fils راه ماشي ولدو، راه غير بحال ولدو، لان كان كيعتني بيه بزاف. الا قريتي الكتاب ولا تفرجتي في فيلم يعني لان القصه زوينه بزاف، قصه زوينه بزاف يعني، وتقدر تبكي الانسان الا قراها بعمق. Voilà, donc Eugène est un enfant du père Goriot. Non. Faux. Ça fait Bianchon est l'une des deux filles du père Goriot. Non. هذا c'est un élève de هذا واحد الدري تيخدم في لا ميديسين ولا تيقرا لا ميديسين وساكن مع لو بير غوريو، بحال اوجين دو غاستينياك، يعني هما ساكنين في واحد لا بونسيون بحال شي داخليه ولا شي حاجه كيخلصوا فيها الفلوس. اوجين اي طونفون دو بير غوريو لا، راه غير ساكن معاه. داكور، حتى هو من لي ريزيدون في هذيك لا بونسيون. وبيونشون حتى هو كذلك واحد ليتيديون، واحد طالب تيقرا الميديسين وساكن معاهم، دونك حتى هو فو. واصلا هاد بيونشون راه سميه ديال ولد ماشي ديال بنت. وبناتو راه يعني واش طالبينهم ولا لا، مي وحده سميتها هما، وحده سميتها اناستازي، هو تيقول لها نازي اناستازي، ها السميه ديالها. وواحده اخرى سميتها ديلفين، هي هادي، يعني عنده جوج بنات اناستازي وديلفين. دونك 6 pour sur qui compte le père Goriot pour le venger. يعني هنا قال لك على من كيأول هذاك لو بير غوريو شكون غينتقم ليه في المستقبل. داكور، يعني بيان سور كاينه في الجواب، كاين في لو تكست. فوالا ما فين شفتو، انا قريت النص قبل ما نبدا خدام. لوغ زونفون، يعني الا كنتي دكي غتجبدها، شتي لو فيغ فونجي، ها هو فين شتي يعني ان لوغ زونفون، يعني لوغ زونفون على من كيهضر لوغ يعني انفون، لوغ زونفون يعني بنات هذوك، اولاد هذوك الدريات، بناتو اولاد الدريات، بنات لو بير غوريو، يعني هما اللي غادي ينتقموا لجدهم. يعني علاش حنا كنقولوا في الثقافه ديالنا يعني كما درتي لوالديك غيديروا لك ولادك، يعني هادشي اللي كيتسنى لو بير غوريو، كيتسنى ان ولاد هاد الدريات هادو، يعني اناستازي وديلفين، حتى هما يعاقبوهم كما عاد الدريات هادو عاقبوا باهم، لانهم الا قريتوا الكتاب كامل راه تكرفسوا عليه وبزاف. بيان سور، دونك الجمله هي هذه لوغ زونفون me vengeront. دونك نكتبوا الجواب هنايا، نديروه بالستيلو. دونك 6 غنكتبوا 6 لو بير. دونك نجي هنا نكتب باش تبان لكم. فوالا، ديما خذ الجواب قادو غير من تما، بحال هذا الفيديو اللي شافو شي حد اخر ان شاء الله غادي يدوز الباك ليبر من بعد، يعني قاد السؤال غير من عندك لو بير غوريو. sur qui compte le père Goriot pour le venger, انت غتكتب لو بير Goriot compte يعني sur qui, يعني sur voilà, sur les enfants de ses filles, voilà, pour le venger. Ses filles يعني اس هنايا قدها de ses filles pour le venger. VENGER point. او لا مثلا تكتب غير ساهل، تكتب لو بير غوريو 6، يعني تكتب 6 لو بير غوريو كونت سور لي زونفون دو سي في صافي بوين. ولا بور لو فونجي غيجي السؤال مزيان. 6 بون 7 فوالا 7 quel est le registre dominant dans le texte. يعني اشنا هو داك، يعني لو ريجيستر، شنو لو ريجيستر؟ هو داك التاثير اللي كيأثر النص على المتلقي. يعني هاد النص هذا واش ملي يقرا الواحد واش غادي يضحك، وفي هذه الحاله غادي نقولوا
ان كوميك يعني ما غاديش يضحك لان عندنا الموت وعندنا واحد الدريات اللي تخلاو على باهم ما تسوقوش ليه، يعني هذه ما كايناش، نحيدوها. كوميك ما كايناش صافي. يعني واش ايغونيك، واش النص كتحس بيه كيسخر من شي واحد، ما كاينش السخريه. فوالا. يعني اشنو عندنا؟ يبقى عندنا لو روجيستر باتيتيك. لو روجيستر باتيتيك اشنو فيه؟ هو دوك الاحاسيس. وتخيل معايا دابا انت اللي كنتي قاري الكتاب، يعني واحد الاب اللي ضحى، يعني عطاك كل شيء الغالي والنفيس من اجل السعاده ديال بناته، ودوك بناته يعني كيجيو عندو فقط باش ياخذوا الفلوس وكيمشيو في حالاتهم، والنهار اللي جاتو الموت عيط لهم غير باش يجيو عنده باش يشوفهم قبل ما يموت، وما بغاوش يجيو. tu vois ما بغاوش يجيو. يعني هنايا يعني كتحس بداك واحد الانسان اللي مظلوم، واحد انسان اللي مكرفص، وهذا يعني هذا هو لو روجيستر باتيتيك. 8. Donc, quelle figure de style connaissez-vous dans la phrase suivante؟ قال لك اش من فيغور دو ستيل كتعرف هنا في هاد لا فراز هذه. يعني هاد لا فراز هذه عطاوها لكم حتى هي سهله صراحه، لانه كل شيء يعني انت لا كنتي قريتي غير واحد شويه الفرنسيه غتكون عارف هاد الكوم هذه لاش كتليق ياك. موغاج دونك كوم ان شيان. يعني هنا عندنا اون كومباريزون، نكتبها هنايا اون كومباريزون. comparaison. صافي مزيان. دونك هذه 8. 9. Croyez-vous que le père Goriot est sévère avec ses deux filles? Argumentez votre réponse. يعني هنا شنو قال لك ودي واش كيبان ليك بان لو بير غوريو راه قبيح مع بناته بجوجات؟ صافي مزيان. شوف معايا هنايا اشنو قالوا لك هنايا. Les réponses à ces deux dernières questions, يعني 9 و 10, sont laissées à l'appréciation du correcteur. يعني هاد 9 و 10 خليناهم لو كوريكتور، يعني المصحح هو اللي غادي ينظر فيهم. يعني خصك غير تجاوب واحد الجواب معقول بلغه سليمه وغادي يحط لك النقطه ديالك. يعني ما فيش صحيح غلط، صافي ما فيش صحيح غلط. هادشي اللي كاين. اذا الجواب اللي نقدر نعطي انا مثلا لهاد croyez-vous que le père Goriot est sévère avec ses deux filles, je vais dire non. Là, il n'est pas sévère avec ses deux filles. علاش؟ لان لو بير غوريو يعني عطى كل شيء لبناته، يعني مستحيل نقولوا لي انه كان سيفير، يعني ما كانش سيفير، بالعكس عطاهم اي حاجه. شوف معايا هنايا يعني قال هنا انهم لو طلبوا له عينيهم si donc elles auraient demandé à me crever les yeux, je leur aurais dit crevez-les. يعني ولو يطلبوا لي انهم يتقبوا لي عينيا، هذا لو بير غوريو كي بارل، قال انه واخا بناتو يطلبوا لي انهم يتقبوا لي عيني غيقول لهم يلا هاكو عيني وتقبوهم. يعني كان كيعطيهم اي حاجه. اللي قريت الكتاب راه كيعطيهم فلوس وكل شيء، باع حوايج والفلوس اللي كانت عنده كامله عطاها لبناتو. بناتو تيخسروها بيان سور في الزواق وفي الماكياج والى اخره وفي السهرات ديالو. Très bien. Croyez-vous que le père Goriot est sévère avec ses deux filles? Bien sûr qu'il faut répondre non. D'accord? Donc vous pouvez dire non. Le père Goriot n'est pas sévère avec ses deux filles. D'accord? Point, deux points. Il, donc il كتعود على le père Goriot. leur يعني البناتو il leur a tout donné. دونك كتب انت شي جواب ساهل صافي، جواب ساهل لما تبقى تعقد في الامور، كتب جواب ساهل جدا. il leur a tout donné amour et argent. يعني كانوا عزازين اللي بناتو بزاف، وكان حتى كيعطيهم الفلوس اللي كيحتاجوا. نشوفوا دابا السؤال الاخير 10. Le père Goriot a-t-il le droit de se plaindre après avoir tout donné à ses filles? يعني هنا اش قال لك ودي لو بير غوريو واش عنده الحق انه يتقلق بعد ما عطى كل شيء لبناته؟
انت والجواب ديالك فهمتي. هاد السؤال هذا وهذا ما فيش صحيح خطا. في مثلا كتعطي الجواب وكتحاول تقنع داك المصحح صافي هادشي اللي كاين. كتعطي واحد الجواب صحيح راه غيحسبوا لك صح. هذا ما كاين. تقدر مثلا وي تقدر تقول وي il a le droit de se plaindre après avoir tout donné à ses filles. علاش؟ لان بناته se sont montrées ingrates à l'égard de ce père. D'accord. فوالا يعني انهم ما احترموش، عطاهم كل شيء، كان كيتهلا فيهم، والنهار اللي بغى يموت ما طلب منهم والو، قال لهم جيو غير نشوفكم، وما بغاوش يجيو. راه ما كانش ساكن معهم، يعني كان هو ساكن بحال كتقول في اون ميزون دو روتريت، وهما تيجيو عندو تيديو الفلوس. هو تحول تما باش ديك الفلوس ما يبقاش يخسرها بزاف ويخليها لولادو، لبناتو جوجات ماشي ولادو. دونك هذاك التسعود ماشي 10 الاول، دونك التسعود ودابا نديرو 10. دونك 10 وي le père Goriot a le droit. غير هاد السؤال غير من نجاوب. دونك le père Goriot a-t-il le droit؟ هما قال لك a-t-il واش عنده الحق، انت قول وي a le droit de se plaindre. Donc le père Goriot donc a le droit de se plaindre après avoir tout donné à ses filles. نكملوها. يعني لاحظتوا بحال هاد الجواب، بحال هاد السؤال هذا راه جواب ديال السؤال الاول. يعني croyez-vous que le père Goriot est sévère؟ يعني ما يمكنش واحد الاب لي سيفير و تو دوني ا سي في. ما يمكنش واحد الاب هو سيفير وعطى كلشي لبناته. داكور. يعني نقدر نكتبها هنايا non le père Goriot n'est pas sévère avec ses deux filles parce qu'il a tout donné à ses deux filles. يعني ان عطاهم كلشي. قدر يعني اجوبه ديما امتحان. الى هذا الفيديو كيشوفوا شي حد غيدوز البكالوريا ديال الاحرار العام الجاي ان شاء الله، ولا العام اللي قبل ولا هذا، يعني ديما حاول تقرا النص كامل. داكوغ. حاول تقرا النص كامل، النص الامتحان كامل، يعني النص والاسئله قراهم كاملين واحد جوج مرات ولا ثلاثه ولا اربعه، راه غيبان لك ان راه كاين بعض الاجوبه اللي في بعض الاسئله. Voilà, donc اشنو كتبنا؟ oui le père Goriot a le droit de se plaindre après avoir tout donné à ses filles car ces dernières les filles زعما ces dernières se sont montrées ingrates. ingrat ولا ingrate هو داك اللي كيكون كنقولوا نكر الخير. ingrate à l'égard de leur père. Très bien, donc وقيلا سالينا. donc oui, le père Goriot a le droit de se plaindre après avoir tout donné à ses filles, car ces dernières se sont montrées ingrates à l'égard de leur père. يعني ingrates كما قلنا هما نكر الخير. Et dans la production écrite, الإخوان, donc la production écrite sujet sur 10 points. Pour certains, les parents qui ont atteint un certain âge, يعني اللي كبروا, ne doivent plus être pris en charge par leurs enfants, mais doivent être placés dans des maisons de retraite. Partagez-vous ce point de vue. هنا اش قال لك هنا في لو سوجي؟ قال لك ودي بالنسبه للبعض الاباء ولا فوالا الوالدين اللي وصلوا لواحد العمر، يعني كبروا شرفوا كما تنقول، ne doivent plus être pris en charge، يعني ما خاص يبقى مكلف بهم ولادهم، ولكن
خاصهم يتوضعوا في دي ميزون دو روتريت. لا ميزون دو روتريت هي دار الاجازه، وسولوك قالوا لك ودي بارطاجي فو سو بوين دو فيو، انت واش كتتفق مع هاد الناس هادو، واش كتتفق مع هاد وجهه النظر. يعني هاد وجهه النظر يعني يعني الناس اللي كيفكروا ان الناس لا شرفوا خصنا نحطوهم في دور الاجازه. مزيان. Développez votre réflexion en vous référant à votre expérience personnelle, à votre entourage et à vos lectures. قريتي شي حاجة، كتعرف شي واحد من هاد الحالة، عشتي شي تجربة شخصية إلى آخره. يعني أنت في هاد نعطوك واحد الحاجة اللي سهلة صراحة. يعني واش خص الآباء يتحطوا في دور الأجازة؟ بيان سور يعني خصك تقول لا، لأن هادشي ضد، يعني هو ضد القيم ديالنا، القيم الإسلامية والقيم الوطنية، أننا ما خصناش نتخلاو على والدينا وما خصناش نحطوا والدينا في دور الأجازة، يعني خصنا نتهلاو فيهم. يعني النص ما يعني ربما راكم عارفين كيفاش كيدار واحد. الا كنتي ما عمرك شفتي كيفاش كيتخدم لو تيكست ارغومونطاتيف، راني داير في القناه ديالي بزاف ديال لي تيكست، ولا بغيتوا هذا النص هذا نخدموا لكم قولوا لي في الكومونتير وندير لكم عليه شي سوجي. بون كتكون واحد لانتروداكسيون، واحد لو ديفلوبمون، واحد لا كونكلوزيون. يعني هنا تقدر تخدم غير بلو بلون سامبل، يعني تقول انك غير كونتر هاد الناس هادو، او لا تكتب واحد لا بارتي اتاكي فيها هاد الناس وتبدا تعطي لي زارغومون ضد هاد الناس اللي كيفكروا هكا. يعني عندك واحد لو باريم ريسبي دو لا كونسين، تريتي لو سوجي بروبوزي اي نو ان اوتر. يعني الا احترمتي غير السوجي، يعني المصحح قرا في الامتحان ديالك انك كتهضر على هاد نفس السوجي، يعني يحط لك واحد النقطه على هاد الشيء هذا. La production du texte argumentatif cohérent et bien structuré. يعني كنتي دير مقدمه، عرض خاتمه، محترم المقدمه مزيان، يعني لي زيتاب ديال المقدمه اللي كنتي ما عمرك شفتيهم ادخل القناه ديالي راه فيها. العرض يكون مزيان حتى هو الى اخره، يعني غادي يحطوا لك واحد 4 بوين. وكاين واحد الحصه اللي كبيره بزاف اللي ربما الناس ما كيردوش لها البال، وهي لا لونغ. دونك لا لونغ الاخوان راه على 5 ديال النقاط. يعني تكون كتكتب مزيان، الجمل ديالك صحاح، الكونجوغيزون هي هذيك، لا بونكتواسيون. دونك راه درت واحد لا فيديو حتى هي على لا بونكتواسيون غير بوحدها، لان حتى هي شي حاجه اللي مهمه. فوالا، وغادي تجيب ان شاء الله شي هاد الامتحان هذا. الانسان يكون واخا يكون ما فهمتي. يعني كاين تلاميذ انا كنعرفهم يعني كيقراو في الجيد المشترك، كنقدر نعطيه هذه، يقدر يجي فيه واحد مثلا 17 بحال هكا مثلا. لا حيدتي لي مثلا شنو، فوالا نقري غير واحد شويه كاع هاد لا كومباريزون عارفينها، بزاف د الحوايج يكونوا عارفينهم يعني. وسورتو هذا التكست هذا ما عندوش مشكل مع واش قاري الكتاب ما قاريش الكتاب الى اخره. كنتمنى لا فيديو تكون عجبتكم، تهلاو لي في راسكم وتبارك الله عليكم، والله يوفق الجميع.